على نار هادية. السلام عليكم واهلا بيكم في اول فقره من فقرات انسان صح في برنامجكم على نار هاديه. انسان صح، زي ما احنا وضحنا ان هي هتبقى ازاي، ان في مبادرات وفي حركات شبابيه وافكار شبابيه ناجحه جدا وهادفه جدا موجوده في المجتمع كلها، ان شاء الله هتبقى موجوده معانا في حلقات مفروض لها حلقات كبيره. لكن سيف التهامي هيعرفنا بنفسه دلوقتي، عمل تجمع للناس دي كلها او ناس كتير منهم من اللي هيكونوا معانا على اسابيع او متتاليه. خلي سيف بقى يقول لنا ليه عمل الدوشه دي. سيف، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انت اللي عامل الدوشة يا شريف والله. طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأول جزاكم الله خير على تلبية الدعوة وتشريفكم لينا. معلش أخرناكم شوية. أقول لكم بس أعرفكم سريعا بيا وبالمبادرة اللي احنا عاملينها. أنا اسمي سيف التهامي، أحد أعضاء مجلة ممكن. مجلة ممكن هي مجلة شبابية بتهدف لنشر الأخلاق في المجتمع. بفضل الله عز وجل بقالنا حوالي سنة ونص شغالين، وعملنا اللونش بتاعنا الحمد لله من حوالي شهر. بفضل الله معظمكم كان موجود يوم ما عملنا الحفلة. الحمد لله ايه، ناس كتير جدا جاية عاملة مبادرات كتير قوي، كل واحد شغال بفضل الله ناجح في الحتة اللي هو شغال فيها. ففكرنا ليه ما نجمعش كل الناس دي في مكان واحد، ما نعرفش نعمل ايه بس نبقى موجودين مع بعض، على الأقل نتعرف على بعض. ويمكن ان شاء الله كل المبادرات دي بما ان هي ليها نفس الاهداف، نخرج بحاجه نعملها مع بعض. بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. اخوكم عبد الرحمن مجدي. انا جاي اكلمكم النهارده عن مجموعه اوتروجا. اوتروجا ده مش اسم تركي ولا انجليش ولا حاجه، ده حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث اوله ان هو مثل المؤمن الذي يقرا القران كمثل الاوتروجا، ريحها طيب وطعمها طيب. فالاوتروجا ده نبات، ملخصه ان هو شكله حلو، طعمه حلو، في نفس الوقت المضمون بتاعه حلو. فاحنا كان نفسنا ان احنا ننشئ الجيل المسلم الجديد اللي يطلع من الشباب الصغيرين، يطلع يبقى فيه الثلاث صفات دي. في ناس كتار عاملين اكاديميات للاطفال الصغيرين او عاملين حاجات لتحفيظ القران وكده، انما انا كان الفكر اللي كان موجود عندنا اكتر ان انا ليه اصلا اروح لناس انا ما اعرفهاش، اروح لنفس المكان اللي انا اتربيت فيه. فانا كواحد خريج في مدرسه اسمها مدرسه الفاروق الاسلاميه، مش اعلام برضو عن مدرسه يعني، بس بتكلم انها كانت مدرسه اسلاميه، المدرسين فيها كان دايما فرق السن اللي ما بينهم وما بين الطلبه ما بيقدروش يوصلوا نفس المعلومات او نفس الروح اللي كان الطلبه محتاجين ان هم يوصلوا لها. فحاولنا طب ليه انا كخريج من المدرسه دي بعد 14 سنه من التعامل جوه المدرسه ومن خبرات اكتسبتها في كليتي وخبرات اكتسبتها في حياتي، ليه ما انزلش للشباب بتوع ثانوي وبعد كده انزل سنه سنه للشباب بتوع اعدادي وابتدائي والاعمار الموجوده الصغيره، وابقى انا كاني اخ كبير ليهم، انزل بتعاون معاهم وبتعامل معاهم وبلعب معاهم وبخرج وبسافر وبروح واجي، بحيث ان انا ابقى زي ما اكون جسر ما بين الطلبه وما بين اداره المدرسه، اقدر اوصل اللي كان نفسهم ان هم يوصلوا له. ملخص الموضوع ان احنا فعلا عايزين ننشئ جيل يكون زي الحديث بتاع النبي صلى الله عليه وسلم، يكون مرتبط بالقران، ويكون فعلا الجيل ده فعلا لما اجي ابص عليه في دراسته ابص الاقيه متفوق، لما اجي ابص عليه في شكله ابص الاقي شكله جميل وشكله جذاب بالنسبه لكل الناس، وفي نفس الوقت يكون كل دوت جوه اطار ان هو حد ملتزم بدينه وملتزم بتعليم الاسلام يعني. هي مش وسائل مخترعه، هي النبي صلى الله عليه وسلم لما جاي يربي الصحابه او حتى المجموعات حتى الحاليه اللي احنا اتعلمنا على ايديها قبل كده. زي ما انا قلت، انا ممكن مثلا دلوقتي خصوصا دي احد الايفنتس المشهوره عندنا في اولى ثانوي، الشباب قبل ما بتختار علمي وادبي بتبقى دايما بتختار ساعات مثلا علمي على اساس ان هو متعود ان انا ابويا مهندس فعايز اطلع مهندس زيه، او ادبي عشان انا اصلا ما بحبش المذاكره. بس القصه مش كده، لا، انا ممكن اجيب له مثلا شباب من اللي اتخرجوا من المدرسه من كليات مختلفه، وابدا اعمل له زي برزنتيشن او اعمل له ندوه، بس الندوه دي تبقى بطريقه ابسط شويه، ان انا اعمل له زي جيم في الاول، احدد له انت طريقه تفكيرك اصلا بعقلك بتفكر بطريقه عامله ازاي، طب وانت احلامك وطموحاتك اللي انت عايز توصل لها عامله ازاي، ونبدا نوصل بالموضوع بالتدريج سنه سنه مع بعض لحد ما انا اقول له طيب انت من الاول اصلا انت عايز تخطط لحياتك، مش عايز تخطط ان انت هتخش علمي وادبي. فممكن احنا نبدا بقى نعمل دوت في طريقه جيمز والعاب بتتعمل، ممكن انك انت تعملها بطريقه محاضرات، ممكن انك انت تخرج وتسافر برضه وتروح وتيجي معاهم، بحيث ان انت توصل المعلومه بطريقه غير مباشره. ومتهيألي حتى ثقافه الواقع اللي احنا موجودين فيه ده دلوقتي، بنقول حتى مع الشيوخ والدعاه، الاطار التقليدي العادي ما بقاش هينفع خلاص، خصوصا ان الناس وصلت لمرحله انها بقت منفتحه على العالم اكتر بكتير من اللي احنا كنا فيه ايام. طب لو عايزين نعرف اكتر بقى، في فيسبوك بيج او حاجه نقدر نتواصل بيها؟ احنا عندنا في فان بيج باسم اوتروجا، السبيلنج بتاعها OT
ROJJAH. قصدنا ان احنا نكتبها بالانجلش عشان اي حد ينبهر بالاسم فيخش في الاول يدور يلاقيها ان هو الحديث بتاع النبي صلى الله عليه وسلم. وفي برنامج بنعمله على الانترنت كان شبيه شويه باللي شريف كان بيعمله بس مش ودن واحده بقى. البرنامج اسمه مسحراتي اوتروجا، ده برده موجود كفان بيج بس دي بقى باللغه العربيه بتتكتب مسحراتي اوتروجا. موجود عليه جزء من الفيديوهات والانشطه اللي احنا بنعملها في المدرسه. ممتاز جدا. انا اسمي حسام الدين البدراوي عشان الاسم احيانا وكتير بيعمل لي مشاكل معلش. انا موجود من زمان يعني وبنفس الاسم بس يعني ارجو الناس تفهمني صح يعني. حضرتك ايه اخبار الحزب ربيت دقنك بس ما كنتش ربي دقنك قبل كده. طبعا احيانا يعني بيتواجهني السؤال ده كتير بس انا اسمي حسام الدين البدراوي. بشتغل محامي واحد المؤسسين لحركه وعي. حركه وعي ببساطه احنا بنبيع وعي، فاللي عايز وعي يجي لنا يا اخوانا. احنا بعد الثوره برضو بدات فكره نبص كده في المجتمع ونبص بين الشباب نشوف ايه المشكله اللي بتنقص المجتمع علشان يحصل فيه نهضه الفتره اللي جايه. فوجدنا ان اكتر مشكله بتمر بيها الناس هي نقص الوعي او ممكن نسميها فقدان الوعي اصلا. فقلنا احنا عايزين نقدم للناس وعي، وعي مجرد يعني وعي ليس له اتجاه معين او ليس له مرجعيه معينه، علشان طبعا حاله الاستقطاب اللي حصلت بعد الثوره. بالنسبه لزيت وسكر فيه ولا في زيت وسكر وشاي صح. احنا عندنا نشاطين جوه حركه وعي. حركه وعي حركه شبابيه بتارجت الشباب من سن 25 او من سن 15 ل 25 سنه اللي هو سن اولى ثانوي لغايه بعد التخرج بثلاث اربع سنين. من التخرج حتى البطاله. من التخرج حتى البطاله، وبعدين يقعدوا جنبنا نعيط مع بعض على الواقع الاليم. الفكره كلها ان احنا بنقدم برامج توعويه وحملات توعويه مبادرات هدفها الوحيد هي نشر التوعيه وسط الناس. لان احنا السلوجان بتاعنا نهضه فكريه، يعني وعي نهضه فكريه. احنا شايفين نهضه اراده الشعب طبعا. بدون اي توجهات. والله على فكره احنا اخترنا السلوجان ده قبل بوظت الفكره هو مش عايز اقول لك يعني. هو انت فكرت الحاجات دي كلها طيب. نهضه فكريه. احنا شايفين ان المجتمع ده مش هيقدر يقوم الا لو في نهضه حقيقيه. الحقيقه احنا عندنا برامج معينه بنقدمها للناس والشباب. اول جزء عندنا او احنا بنسميه وعي اكاديمي او الجزء الاكاديمي عندنا، وده يمكن الحاجه اللي مميزانا الى حد كبير، وهي ان احنا بنقدم الجزء التوعيه الشرعيه او جزء العلوم الدينيه عن طريق كورسات مش عن طريق دروس او كتب او ما شابه ذلك. لان احنا ناس كتيره جدا بعد الثوره فوجئت ان في كلام كبير جدا وكلام كتير جدا ومسائل وشيوخ بتتخانق وتيارات اسلاميه ظهرت وحاجات كتيره جدا. كان فين قبل الثوره كان فين قبل الثوره والكلام ده كله، والناس كان عندها اسئله كتيره جدا حتى في اساسيات هذا الدين. فبدانا نعمل مجموعه من الكورسات الدينيه ازاي ننقل الدين من المسجد يبقى كورس حقيقي. فبنعمل دوره شهيره اسمها ما لا يسع المسلم جهله، ودي انا اللي بقدمها. الدوره دي بتتكلم عن ايه الاساسيات ما لا يسع المسلم جهله، ايه الاشياء التي لا يسع المسلم ان يجهلها من فقه وعقيده وبعض القضايا المعاصره. نتكلم عن حضرتك خريج شريعه وقانون؟ لا انا خريج حقوق بس معايا ماجستير في الشريعه والقانون ان شاء الله. بعدين طبيعي المحامين بيشتغلوا في كل حاجه يعني. انت فاهم بقى. انا عارف هو ماجستير شريعه وقانون ما شاء الله. انا ماجستير شريعه وقانون، عضو الاتحاد العالمي للعلماء المسلمين، وعضو في اكتر من هيئه اسلاميه. الكورس ده عباره عن 10 محاضرات. 10 محاضرات لمده 10 اسابيع، محاضره في الاسبوع 3 ساعات. بننقل الناس من ان هو قاعد في المسجد ساند ظهره على العمود بيشرب ميه ساقعه، حب يجي ما يجيش بمزاجه، لان الكورس ده فيه حضور وغياب وفي امتحان وفي كتاب بيتسلم وفي بحث بيتعمل وفي نتيجه وفي ناس بتنجح وناس مش بتنجح وفي حفله وفي شهادات وفي نقلته من جو ان هو الموضوع ما فيهوش التزام، لان لا ده الكورس ده عباره عن التزام. وبفضل الله سبحانه وتعالى الناس في الاول قالت لنا يا اخوانا انتوا مش هتنجحوا والكلام ده صعب. الناس للاسف ما بتقدرش تحضر دروس في الجامع، انتوا عايزينها كمان تيجي تحضر دروس بالشكل الصعب اللي انتوا عاملينه. لكن سبحان الله العظيم الوضع لما اتنقل بالشكل ده فوجئنا الناس بتحضر والناس ملتزمه اعداد كبيره. احنا الحمد لله لسه الاسبوع اللي فات مخلصين الدفعه الخامسه، وتقريبا احنا يعني بالشكل الدفعه تقريبا كانت 120 واحد، من 100 ل 120 واحد.